الصغير يقعد يكح اكثر من 3 اسابيع هكايا تولي متكحه باش وخصوصا متكرره وخصوصا باش تقلق الصغيرات وزاد الوالدين نتاعهم خصوصا اذا الكحه دكتور في الليل. الكحه قلنا اللي هو ماهوش مرض، هو عرض، هو رد فعل لوجود شيء غير طبيعي في الطرق التنفسيه، يجب يكون جسم غريب ولا اي افرازات. وهذاك علاش الكحه نقولها من الماء ماذا بينا ما نعطيوش ادويه للكحه من روسنا. دونك الكحه هي رده فعل، دونك ماذا بينا نحترموها وخليه الطبيب هو اللي باش يعطي الادويه. وتوا نشوفوا تباعا هي الادويه خصوصا باش نداويو الاسباب، اما ما نداويوش العرض وحده. بالنسبه للكحه ديما نفس السؤال نسالوه للوالدين على العمر الصغير، من وقتاش بدات الكحه، كحه سايحه ولا بالبلغم، وخصوصا البدايه نتاعها لو قعد في الليل ولا في النهار ناكدوا على العوارض المصاحبه، عنده سخانه ولا لا، عندوش عوارض اخرى خشمه يجري ولا يعطس، عنده شي صعوبه في التنفس، فمشي تصفير، فمشي سخانه بالطبع. وزاد ناكدوا على فمشي عوامل مهيجه للكحه هذه، كيفاش عايش الصغير. بعد الفحص الدقيق للصغير هنا ربما نقوموا فما تصويره للزر اكثر نقوموا بها في اغلب الحالات، والا بعض التحاليل وخصوصا بعض التحاليل الاخرى كما ربما البرونكوسكوبي هذيك نشوفوها بالمنظار القصبات الهوائيه وغيره ربما من الكشوفات. بالنسبه للكحه السايحه والمتكرره هي بالخصوص نشوفوها في الربو، هي من الاسباب الاكثر انتشار عند الصغيرات وحتى عند الكبار، على خاطر الربو موجود بكثره واكثريه الاسباب نتاعو هي الحساسيه. لهنا الكحه دي بالخصوص في الليل، يقوم الصغير في الليل بكحه سايحه، دكتور توا في فصل الشتاء ولا في تبديل الطقس نلقاو الكحه هذه ما فماش حراره، الصغير عنده ساعات صعوبه في التنفس، صدره يزفر، يبدا مقلق الصغير هذايا. وهذاك علاش نحاولوا نحترموا الكحه نتاعو ونحاولوا انه نشوفوا الحاجات اللي هي المهيجه، يجب يكون عنده ربما تاريخ عائلي والا حتى شخصي في الحساسيه، نجم تكون عنده حساسيه من الجلده، نجم تكون عنده زاد التغذيه نتاعو ربما فيها بعض الاكلات اللي تنجم تعمل حساسيه، ينجم يكون في المحيط نتاعو فما ربما زرابي ولا كلموكات اللي فيه برشا غبره، ربما يكون زاد فما تدخين في المحيط، وهذا تو نشوفه بالعلاج بالخصوص في الوقايه. دونك الربو ساعات نقوموا بعض التحاليل، هو فحص اختبار الجلده وبعض التحاليل الاخرى باش نتاكدوا بالطبع بعد ما نقوموا بصوره شعاعيه للصدر. العلاج نتاعو هو فما علاج بخصوصا الموسعات نتاع القصبات الهوائيه، وفما ادويه ضد الاحتقان والالتهاب، هما دي كورتيكوستيرويد اللي نعطيوها بصفه دائمه. وهنا هذوما الكل نعطيوها بطرق الاستنشاق، فما غرف الاستنشاق نسميهم احنا باللايروسول. هذه بالنسبه للربو اللي يشوفوه في كل الاعمار. عند الرضع فما حالات نشوفوها اكثر، هي تنجم يكون عنده تشوهات في الجهاز التنفسي تكون نفيقوا بها من اللي هو صغير، يعني في الاشهر الاولى نجم تكون فما تشوهات في القلب، ولكن التدخين السلبي كما قلنا اذا كان البو ولا في المحيط ولا عزيز ويتكيف يتنجم الصغير يولي يكح. الربو نجموا نشوفوه حتى عند الرضع. فما امراض اخرى نشوفوها عند الصغيرات اللي اكبر شويه في العمر، خصوصا اذا كان فما اللي قلناها كالسعال الفجئي، اذا كان فما استنشاق نتاع جسم اجنبي انالاسيون في كور اترونجي تتاب،
يعني فجأة الصغير يولي كحة شايحة في النهار، والكحة هذه تنجم تداوم وما بتقوش بها. وهذاك علاش ربما بعض الصور ولا التدخل كما قلنا بالمجهر ولا بالبرونكوسكوب نشوفوا وجود الجسم الغريب والعلاج كيف نحيوه. تنجم تكون ثم بعض الامراض اللي هي وراثيه كما الميكوفيسيدوز موجوده عند الصغيرات، وهنا باختبار العرق نعرفوا المرض هذايا. ثم هذاك نسميوه احنا الارتجاع المعدي المريئي الرفلو اللي فم المعده محلول، موجود بكثره عند الصغيرات، وتلقاه يصاحب الكحه اللي على الاول تبدا شايحه وبعد تكثر، وخصوصا كي الصغير يستلقى يعني ولا يرقد هنا تكثر الكحه هنا. والفحص الكلينيكي نعرفوا اللي الصغير هذايا عنده هذاك الارتجاع. وفما بعض الادويه وخصوصا نصائح انه الصغير ماذا به ما يترقدوش بعد الرضعه ولا بعد الاكل. فما حالات نشوفوها زاده هي نسميوها احنا هذيك لا كوكلوش، يعني هيك السعال الديكي اللي هو موجود عند الرضع وعند الصغيرات اللي اكبر. تلقاه صغير تجيه نوبات نتاع سعال، نوبات نتاع سعال قويه شايحه، وتنتهي بشاقه تخش عليه صوت نتاع الديك. هذه تجي عند الصغيرات وساعات تصاحبها ربما ردان، وتنجم زاده تصاحبها بعض المضاعفات اللي تنجم تكون خطيره، تنجم تكون حتى تشنجات وغيره. ولهنا ننصح برشا بالوقايه هو موجود التلقيح، ولكن يلزم تفكير توا حاجه جديده من عام 2014 جديده ولات يلزمنا ندخلوها في تونس ما زالت ما دخلتش، هي التفكير ضد المرض هذا مرض السعال الديكي حتى عند الكبار، على خاطر ولاو الكبار هما اللي يعديوا الصغيره. والعلاج نتاع السعال الديكي موجود اللي هما مضادات حيويه كيما لازيتروميسين. فما امراض تتشاف عند الصغيرات اللي فوق 6 سنين، هذيك التهابات الجيوب الانفيه موجوده عند الصغيرات فوق 6 سنين، والعلاج زاد موجود. اول حاجه ماذا بينا نحكيو على الاعراض اللي هي مع الكحه اللي بصفه عامه تدوم تقعد برشا، تقعد 3 جماعه 4 جماعه. الصغير عنده سيلان في الانف، يعطس، عندوش خير، يرقد بصعوبه، عنده حتى صعوبه في الشم، ساعات تطلع سخانه، وعنده اوجاع في المحيط نتاع الانف نتاعو، راسه يوجع. الكحه هذه كما قلنا تكثر اكثر في الليل وهي معديه، خصوصا كي الطفل يبدا مستلقي تكثر، على خاطر فما افرازات نتاع الانف والجيوب الانفيه ترجع للخلف وفي اتجاه البلعوم وتخليه ما يرقدش مليح ويكح. هنا ربما نستنجدوا بعض التحاليل وخصوصا صور، خصوصا تو ولينا نعملوا هذيك سكانير باش نثبتوا انه الجيب الانفي اللي هو مصاب. والمضادات الحيويه وبعض الادويه المزيله للاحتقان تنقص من الاوجاع، وخصوصا تحاول تداوي الصغير هذه. عند الصغيرات اللي اكبر وخصوصا عند المراهقين فما حاله هي ربما قليله، هي نسميوها احنا كالسعال النفسي الارتجالي. فما صغير نقولوا احنا الحاله النفسيه نتاعو تخليه ساعات يكح، وربما ساعات نقولوا احنا يمثل، على خاطر كي نعملوا الفحص نتاعو ما نلقاو حتى شيء. والكحه هذه في الليل ولا وقت يرقد ماهيش موجوده، شاف كانت في النهار، والفحوصات الكل ترجع سلبيه، ولهنا يلزمنا ناخذوه من الناحيه النفسيه اكثر شيء. هذم هما اكثريه الحالات نتاع كما قلنا نتاع السعال المتكرر او المزمن. ماذا بينا انه نتفحصوا مليح ونلوجوا على الاسباب ونداويوا الاسباب اكثر من نداويوا الاعراض. بالنسبه للعلاج نكمل به العلاج والوقايه.
كما قلنا في الكحة ماذا بينا ما نعطيوش هيك الأدوية المضادة للسعال ولا المسكتة للكحة، على خاطر ربما تنحي الريفلكس نتاع الكحة اللي يجي يكح باش يخرج ربما الحاجات الأجنبية ولا هكا البلغم. بعد ما نعرفوا السبب قلنا نداويو كل سبب على حدة. حكينا على العلاجات نتاع الربو، نتاع السعال الديكي، نتاع إذا كان فما جسم أجنبي نحيوه، وعديد الأمراض. فما كالفيروسات اللي قلناها المرة اللي فاتت اللي يمرضوا برشا بهاك الالتهاب نتاع القصيبات الهوائية ولا حتى بالجريد. الدواء الوحيد هو تنظيف المجاري الأنفية. ماذا بينا نشربوا برشا ماء، وربما نقوموا ساعات بهاك التمثيل الطبيعي ربما يعاونوا. في الوقاية كالعادة نأكد على حليب الأم وكل ما هو طبيعي. ماذا بينا الصغير يتجنب المجموعات، ماذا بينا يتربى في دارهم، نبعدوا على أقدر ما نقدروا على المحاضن على خاطر فيها تكثر العدوى. في الدار ماذا بينا الصغير من الأشهر الأولى نحطوه في بيته، مش ديما في فرش أمه ولا ديما الناس تبوس فيه، هذا لا، نحطوه في بيت نتاعو تكون مهوئة. ماذا بينا البيت ما فيهاش لا حيوانات، ما فيهاش برشا أساد، وخصوصا ما نكثروش من الصوف، ويكون التدخين السلبي ماذا بينا ما يكونش موجود. نأكدوا على التلقيح والتذكير بالتلقيح بعديد الأمراض، وإن شاء الله صغيراتنا ديما لاباس. مون بيبي عزيز وغالي.